وعدنا اليكم والعود احمد. احمد. عدنا اليكم والعود غانم. عدنا اليكم والعود حمدان. حمدان، وعدنا اليكم يا جماعة الخير. بشوف بحله جديدة ولا حله شو؟ جديدة و vlog خطير. Vlog الاول من نوعه. يوم جديد و vlog جديد. و vlog نا اليوم في دبي دانت الدنيا. نعم. دبي دار الحي دانت والله صح، دانت الدنيا ودار الحي يا الربع. الله. دبي ابو شو اسمه؟ خلي الشافعي. هلا هلا كنت ابو بغلط شاب. معلوماتك لكن اعذرني. يقول لك دبي دار الحي، اللي يروح شايب يرجع صبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينسمع يسمع. السلام عليكم. طبعا يا جماعة الخير، نقطة البداية كالعادة من الخيمة. بركنا هني والشباب بنخاوي يعني بخلي هني مبركنين، الشباب بعد بيلحقونا. يعني الاغراض تشوف okay، كل شيء تمام. بعد كل شيء perfect، كل شيء perfect. طبعا يا جماعة الخير، vlog بسيط ان شاء الله بيكون جميل، رحله جميلة بتستمتعون ويانا، لان منو ويانا؟ بوش ها. اهلا بكم جميعا يا الربع. والله باذن الله ان ال vlog راح يكون تاريخي، ترقبوا. قسما بالله جداول من الاخر. شوفوا الساعة كم طالعين. دقيقة. شوفوا الساعة كم طالعين، 10:38، يعني بنوصل 12 وفي جدول. نوصل 12 وفي جدول، تخيلوا. فما بالكم باكر وبعده ولا شو الشافعي؟ صح، بس شو الجدول؟ والله ما حد يعرف، والله ما حد يعرف. دقيقة، عندي سؤال ثاني، عندي سؤال ثاني. تفضل. وين بننام اليوم؟ يا شقه يا فندق يعني انت مو يا برد الخيمة. الترتيب كله عند سالم، السكن. السكن عنده سكن. جماعة الخير، هذول ما يتفقون على شور، وانا خلصت الموضوع. حجزت 4 غرف فندق. ليش؟ حجزت خلاص؟ نعم، بس باقي الدفع في ال reception. صح، هذا صح، هذا صح، هذا صح، نعم. وحزامك امانك، اذا ما صمته ما صام. طبعا يا جماعة الخير، استراحة في Last Exit، بنتعشى انا ويا الشباب. تخيلوا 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 يا الربع، للحين ما حجزنا فندق. بدري باكر هالمدينة. وصلنا دبي يا جماعة الخير، دانت الدنيا. كانت الدنيا يا الربع، والله ما شاء الله، الله يبارك، الله يحفظ الامارات. يا سلام على الاجواء، حكيني على الاجواء. وصلنا يا جماعة الخير The H Hotel. اسمع اسمع اسمع. Welcome to Dubai everyone. Now we are on Sheikh Zayed Road, the main road in Dubai. Welcome to Dubai. المهم يا جماعة الخير، الحين بيشلون الاغراض. السلام الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، وشكرا لسفرتنا الجميلة. ترى سافر من ابو ظبي الى دبي، وحاليا انا لازم ادفع الفندق. يلا مع السلامة. يلا يلا. This is رياض، رياس بيساعدنا طبعا. ياس ما قصر والله، ما تقصر رياس. Thank you رياس، بس ما اعرف الكاميرا راحت. طبعا يا جماعة الخير، سالم قاعد يخلص ترتيبات ال check in. طبعا تدشون هني للفندق، عندكم ال view الطيب. شباب بس يستكشفون. ابو خلي روح اعزف، تكفى سمعني عزفك. بس هذا كهرباء. لا لا ما عليك، ما هذا هذا ابو خلي بيانو كهربائي و classic mix. ايه قلت لك اعزف. سهيل حط لي معزوم. اقعد. شوف العزف ها؟ يسد العزف. This guy ياز يعرف يعزف ها؟ ياز يعرف يعزف، ياز يعرف يعزف. بسم الله، يا مرحبا الساعة. لا لا زينة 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 الحجرة، زين الحجرة. ورياض، رياض هني. هلا بالغرفة. والله رياض انت رقم واحد، والله انت رقم واحد، اشكرك. اوه. ما يبين شيء. ولا ما في اي شيء. اشوف يا رب بيك مني، ها كل لجل المحتوى ترى. كسر. كسر شو؟ احمد. الصوت. يا تفضل. لا okay. والله العظيم انه ما يفوز على احمد السعدي. نبي break. والله مستحيل انسى. المهم يا جماعة الخير، تخيلوا ان هالغرفه تشوف ايش كبرها. يقولون ان غرفة صغيرة. تخيل، تتخيل بس. والله شوف. والله ضروري. ولا منو وصل عندنا يا جماعة الخير؟ الحمد لله على السلامة، يا مرحب الساع، يا مرحب، كيف الحال؟ شو الاخبار؟ كيف الحال؟ عساك طيب؟ بالاحضان. مرحب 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 مرحب، كيف الحال؟ شو الاخبار؟ عساك طيب؟ هذول متابعيني صح؟ نعم هم. يا مرحبا وسهلا، قرب الكاميرا بعطيهم بوسه. الله، ولا يا جماعة الخير اجتمعوا الجماعة هني. في واحد جديد، مرحب. عدنا عليكم يا الرب، مرحب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير. اليوم نحن يا طويلين الأعمار والسلامة موجودين فهذا الكائن الغريب اللي وراي فقمة البحر. هنا معنا الكائن الغريب، نحاول أن نكتشف هويته ولكن لا نقدر. خذينا عينة منه، خذينا عينة منه، بس طلع مش موجود في الكرة الأرضية كله. طبعا يا جماعة الخير وقت الرقاد الحين، ان شاء الله باكر الجدول من الصبح اذا نش الشباب بس بنشوفهم. ف سليب. اوه صبحكم الله بالخير. من وين؟ مدينة دبي. نشينا، تسبحنا، جهزنا. ابلش، منو هذا؟ الو؟ Hola, ¿cómo estás, amigo? Good afternoon. Let me check with them about the apartment. نروح نشوف الشباب نشوا ما نشوا، مخلصين جاهزين ولا لا؟ سبت بناكل غدا. غدا وين مبخوت؟ مبخوت انا دوره من الصبح، بس الحين بنروح نشوفه. جماعة الخير طلعت، بس منو ويانا؟ مرحبا مرحبا الساعة، الله حيهم. كيف الحال؟ شو الاخبار؟ خاشمك انت. يا هلا ومرحبا، شو الطلة الحلوة؟ شو هال الحلو هذا؟ تعال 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 تعال. هني ابو خلي واحمد نوعيهم. حميد دقيقة. لا احمد سعدي، نعم. حمدان السعدي بيبادي وين؟ تحت. تحت. 24. الناس مقامات يا ناس فوق، ناس تحت. ناس فوق ناس تحت. عليكم مو في الحجرة يا رب، بطلوا الباب. صباح الخير. مستحيل يعني. صباح الخير ابو خلي. صباح الخير نزل. يا ابو خلي نزل سلاح حقونا. يا مرحبا الساع، صباح الخير. هذا كان واعي، شو خلاه يرد يرقد؟ احمد صباح الخير. صباح النور. يعني يا جماعة الخير بنزل عند الشباب. تعال تعال تعال، خلينا نروح عند احمد وسالم. بعد الحلو في الحجرة يا الربع ان عندي البطاقة. اوب هذا قافل. السلام عليكم. احمد والله مفاجأة بتستانس عليه. لا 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 لا، شو منو بوميد يا اصلا؟ صباح الخير. احمد بطل. احمد ليش مبند؟ عندنا. هذا منو عنده داخل؟ شنو عنده داخل؟ اقول لكم ما اقدر. بطل هذا. عندنا قانون في الغرفة. شو؟ اللي يتسبح الثاني من الباب. بشوف الغرفة بس. كيف شو القانون؟ اللي يتسبح الثاني من الباب. انت من الباب، يعني الحين سالم ما تتسبح. رابع انطردنا من حجرة هذا. بس الحين ابغى اعرف وين حجرة حمدان. حمدان ها؟ والله ما اعرف، والله ما اعرف. لا هو واحد من عائل اظني هذا. ايه هذا ما راح طالب اكل هو صح؟ ما شغل على الحل. حمدان بطل الباب. يا مرحب الساع، شال الاستطراب هذا. يا مرحب. هوب هوب. طبعا مرحب الساع. كيف الحال؟ هذا اللي امس كان راقد يا الربع. صبحك الله بالخير احمد. صبح الله كم يقول لك صباح الخير يا مدلل، صباح الخير يا وجه الخير، صباح النور يا وجه النور. الله. زين يا ربع، اليوم صح انها الساعة كم؟ الساعة كم الحين؟ 2:30، لكن we are English people، now we go to take breakfast. المهم يا جماعة الخير، استوينا جروبات، ابو ميود، البادي، احمد، الشباب ان شاء الله بيلحقونا عقب. نبى ناكل، نبى نتغدى. المهم يا جماعة الخير، سايرين مطعم شو اسمه؟ Cherry House. Cherry House، مطعم و coffee. اختيار ابو ميود، ف ان شاء الله انه يطلع حلو. جماعة الخير، وصلنا المطعم Cherry House، العب Cherry House. يا الربع، المطعم طلع waiting list ساعة ونص. عندهم waiting list غريب يعني. okay بنحط يعني عادي متريا نحن، بس شو قالوا؟ قالوا ساعة ونص عقب. يعني شو الشيء الغريب في الموضوع؟ انه ما يصير تطلع من المطعم، لازم تتريا هني في المطعم. ساعة ونص. عشان كذي زحمة، انا اشوف الزحمة. طلع حتى ال waiting list يتريون في المطعم. صح. حركة قيمها صفر. طبعا يا جماعة الخير، سووا لنا ترتيب 10 دقائق، والله شافوا موخود دخل، قالوا خلاص اعطونا طاولة، ما كملوا ساعة ونص. نحن صراحة نحن يعني سعيدين بهالمكان مع الشباب. شو تبى تطلب البادي؟ نطلب اول شيء smashed potatoes، وبطلب لي مشروم قاعد. هني الشباب ما شاء الله تبارك الله، تونا وصلنا. هذا انا اللي صور. العذاب ما خد. وصل يا جماعة الخير. موخود، شو هذا؟ هذا spicy لبتشولي. بس شو مو ب spicy؟ هاي مو ب spicy لان انا عندي حساسيه من ال spicy. هذا truffle، طالبين اثنين باستا truffle، وانتظروا التقييم. بعد باقي. بعد في اطباق ترى جايه، وانتظروا التقييم بعد. احب متابعيني والله. يا الربع، مبخوت ما تريانا. صراحه تبون الصدق؟ بالعافية، كيف؟ الاكل جدا عادي اول شيء. الشيء الثاني، الصراحه في mix غريب في طاولتنا، في coffee. اخيرا يا الربع، وصل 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 finally. مبخوت، كم توقع الحساب؟ اتوقع الصراحه حول ال 400 الى 500. 500، 700. 650، 700. 832. خلاص انا اقول 800. وصل يا جماعة الخير، بشر، تشوف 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 تشوف، 905، ما حد يابه. انا اقرب واحد. انا اقرب واحد. انا قلت 800. لا، هذا قال 1000، البادي قال 1000. في 832. الحمد لله، طبعا طلعنا. يرحمك الله. اوب، حمدان. هلا. مرحبا. والله يا جماعة الخير، أنا تأخرت، عندي أسباب. صحيه، وعكه صحيه. لا لا، مو صحية. Today we are going to wedding. It's gonna be a red wedding. So the owner of the المهم يا جماعة الخير، أنا وأبو ميود وأحمد ومبخوت بنختفي عنكم، سايرين إن شاء الله درب، وين الكاميرا له؟ سايرين الفجيرة إن شاء الله، بنحضر عرس واحد من الشباب. منو اللي بيتولى الأمر؟ أبو خلي. الحين رجعنا الفندق عشان نرجع الموتر. كلنا بشو؟ سيارة واحدة. سيارة واحدة. هذا اخوك؟ لا. في شبه ما شاء الله. الحين وصلنا ال coffee الشباب. ابو خلي. أهلاً. هلا ابو خلي. مرحبا مرحبا. بوتسي. المهم يا الرب، جايين coffee على اختيار ابو حميد، وكله في التقييم، اسمح لنا يا ابو حميد. مثل ما تشوفون، هذا هو فيكس وهذا هو ال coffee. سبحان الله، ال coffee هذا يقول لك من افضل الكوفيات على كلام ابو حميد. واليا الدي جي شو قال له؟ اليوم يا سمعنا شيء، سمعنا شيء. وش صار عني ليه بتروح تملي قلبي. وهاي كانت فعاليات محمد حميد الباهدي. يا ربع فعاليات. ال coffee اللي بعده. اللي بعده. يا جماعة الخير بنروح coffee ثاني، لأن الصراحة اشتهيت عصير مانجو وعصيدة. وعصيدة كومولاند. وانا تذكرنا. يلا. هذه هي دبي يا جماعة الخير، دبي دانت الدنيا، دبي دانت الدنيا. وإذا ما أنت مشترك اشترك. زين يا البادي. انا ان شاء الله. كيف الحال؟ الحمد لله، كيف الحال؟ شو الأخبار؟ والله طيب، شو الصحة؟ الحمد لله. وصلنا المكان الثالث، هذا يا جماعة الخير اسم المكان؟ Festival. Which festival? Festival mall. Festival. First of all, we were going to Como Lounge now. نعم. We going to Como Lounge and then we will order شو اسمه؟ ترى هو ليش شاطر بالمقابله ويعرف. يا جماعة الخير هنا كومو لونج، بس مستحيل نصور، الزحمة الموت والله، فبنيكم بعد ال coffee. شو وصل يا رب اقوى عصيده. ال coffee موجود. لا sweet موجود، بس اطلبوا coffee. هذا شو؟ هذا baby mango. Baby mango. لا مانجو. والله اللي ما جربه يفوته الصراحة. هذا شيء الصيف. التشوفي وين سايرين؟ شوف سايرين. تشوفي ثاني شو؟ Pop up. Pop up. Pop up pop up. طبعا ال pop up، ما لاحظت ان الجدول اليوم كله عند ابو حميد؟ ليش؟ التشوفي و يعني شو بعيبن لك ولا شو؟ وال pop up، وباكر بعد الجدول، وما اقدر اقول جدول باكر. تقدر تقول انت الجدول باكر؟ لا لا لا، لازم نفاجئهم، لازم نفاجئهم. تفاجئكم؟ لا لا، لازم نفاجئ. المهم وان شاء الله احنا رايحين، بس في حركه غبيه سواها طبعا البادي. احنا كنا قريب من ال pop up، جابنا 40 دقيقه هني عشان الحين نرد 40 دقيقه لين هناك. يا الربع الشباب في رحله عن تدعم. السلام عليكم. و see you guys. ويا الربع وصلنا السركال افنيو، مسوين شو؟ مسوين event. Pop up. Pop up. يا الربع دخلنا هني في ال pop up. الربع ترى قبل ما يسوون هذا، تروم تبركن هني، يعني تدخل موترك لين هني تبركن. بس انا جيت الصبح اشوف البوابات مسكره والشباب يوقفون بعيد، ما تفيجت والله انزل، غيرت المكان ورحت طريق مكان ثاني. يعني يا الربع جينا ال pop up، بس ما نقدر نصور من كثر الزحمه. الزحمه اللي هني تقدر تصور؟ لا والله. والله ما نقدر نصور. ما نقدر. بس يعني فكرة شيء عن ال pop up، طاعم كوفيات ما ادري شو. بس لو يسوون نفس قطر مكان مكيف. ورديناكم يا الربع. وين نحن؟ وين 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 وين؟ خليكم اول شيء نحن وين؟ السلم هني السلم. يا جماعة الخير اليوم عندنا تحدي كارتينج، ترى الدريشة مفتوحة. عندنا تحدي كارتينج مع الشباب، هذا معاق طاقينه. مرحب مرحبا. يلا حيا مرحبا السلام. السلام عليكم. الله حيه. عساك بخير. خش. يا مرحبا. عبود. السلام عليكم. طبعا هذا سلطان الربع، اخو حمدان. صح. واليوم ان شاء الله وين بنروح؟ شو الجدول اليوم؟ بنسوي لهم محتوى. طبعا بنصنع المحتوى. انا ليش جيت اليوم؟ طبعا ما تشوفوني في الفلوقات عشان اصنع محتوى واروح. اصنع محتوى واروح. يا الربع تراني انا مصاب لين الحين. وانتم كرامه، بس شوفوا شوفوا. فانا ما اعرف اذا بيدخلوني ولا لا، اصلا ما اعرف. موبايل سالم اتوا. بالفبر. Pardon. Pardon. Bonsoir, bonjour. يا الربع هذا هو مكتوب welcome دبي kartdrome. والحين هني هذا المكان تحسون كانكم وين داشين؟ كانكم داشين هذا مال السباقات. لا لا لا. لا again again، تبغى واحده ثانيه؟ راح اقول لك عندي سؤال. من تتوقع بيطلع المركز الاول؟ والله احمد السعدي. انا بلا منازع، انا بلا منازع. ان شاء الله انا. طبعا انا الاخير. انت الاخير؟ نعم. يا رب هذا هو المكان. اوب سلطان. اول محطة يا الرب هني. الحين بنحضر class. Be careful. For me, if I'm driving, I will brake to the lady. تعليمات. شوفوا شوفوا، لا والله الشباب مركزين. الحين يا الرب وصلنا، يصير يسخنون السيارات، يسخنون. التعليمات هني، سالم يعطي تعليمات حق احمد. يا رب طلعت النتيجة، أحمد السعدي الثاني وعبود الأول. كم عبود الاول؟ عبود الأول وأحمد الثاني. سابق هذا. وين دقيقة، وأنا السابع وسهيل الخامس وسالم العاشر، سلطان شعلان الثامن. أنت الأول فيهم كلهم. شو قلت لكم انا؟ والله راعيها. شو قلت لكم؟ والله راعيها. يعني يا الرب باختصار عبود الاول، هذا الثاني، هذا الثالث، انا الرابع، الخامس، السادس. انا العاشر بس من بينكم انا الاخير، لكن انا استمتعت. شوف اخر ثلاثة، اخر اربعة، اخر اربعة طفرت فيهم لما قلت امين، طفرت اقول كل واحد دعم الثاني، طفرت فيهم. الصراحة اللعبة حلوة وعبود الاول عليهم كلهم. الحين يا الربع جينا البولينج وشكله في تكسير روس، بكسر راس سالم واحمد. ثاني مرة في حياتي العب بولينج. يا جماعة الخير، صح اني خسرت في الكارتنج لكن انا فايز في البولينج. شوف الحين بنبدا، اول واحد بيلعب احمد، بعدين انا، بعدين سالم. خير. شو هذا ولا واحدة؟ تمرين خير فيك انت. انا ما بخلي احمد بروحه. طبعا 0-0 انا واحمد. ترى spin. يلا شوف ال spin. شو قال له؟ شوف سكورات الشعب هذي، الا نحن كلها اصفار لين الحين. استنى فلا بكرة الريال. شو قال له؟ شو قال له؟ شو قال له؟ خلصنا اللعب يا الرب. شوف احمد 50، انا 58، وسالم الحين 89، 58 50. هذا ال game تسخين والقادم افضل باذن الله. احنا على البليون ان شاء الله، انا اللي بكسر راسي. تبي يلا بنشوف الربع هاي كيف تي يا ربع. تشوفوا جت وشغلت لنا البروجيكتر وشغلت كمبيوتر هنا. شوفوا الحين ما ادري كيف بنلعب بدون كور ولا مع كور، ما ادري في كور هناك. شوفوا يا رب تسوي شي اشكال في هذا، تخيلوا نلعب على هذا. يا الربع الحين شوف الحين هذا بنشوف شو حسب لي اول شيء. هاي الثواني تروح عليك. خلها الحين بنشوف تحدي من اقوى box 607 510. ما شاء الله. لا 629. ضربته غلط يا رب. تكفى. والله اللي ضرب لنا غلط. كم تحس؟ 551. حلو يا احمد. شو قال له؟ 619. ما شاء الله. والله برد والله. ول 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 ول. خلص بس على 500. لا 600. الرابع ردينا الفندق الحين، والساعة الحين تقريبا 5. صرنا نتعشى. هذا احمد رايح يعق الزبالة وانتم بكرامة. والحين خلاص طبعا يا الربع تشوفوا شروق الشمس. يا اخي سبحان الله. والله صبحكم والله بالنور والسرور يا الربع. بعد رقده دامت كم رقدنا؟ والله ما رقدنا وايد. الحين سايرين نتغدى لان ناشين الساعة 3، والشباب هني وراي، وفي شباب ينتظرونا برا. الحين بنشوف. أوب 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 أوب. تنهب نظر من شافك مسير تمشي غنج والناس تتحي. واصبح الملك لله يا الربع. حاليا الشباب كلهم محضرين هني. شوفوا عندكم الموتر الاول والثاني والثالث والرابع بعد هناك. ليش طالعين 4 مواتر؟ ليش مطلع موتره؟ هذا ليش مطلع موتره؟ وهذا ليش مطلع موتره؟ يا ربع يا ليتني ما اقنعت الشباب، اقنعتهم ان نروح بموترين دبسوني. الحين بطلع بموتري. كنت ابغى اسيد في احد يا اخي من هالشيخ. يا الله حيه. صبحك الله بالنور والسرور، مساك الله بالنور والسرور. مساء الورد ومساء الاحساس الجميل. متواجدين طال عمرك في دبي، دار ابو راشد. الحين طال عمرك ما نتغدى، بعدين بنتقهوى في دبي مول. واحمد سعدي ما اعرف ليش مستحي. ورا يمكن. وردينا لكم يا جماعة الخير. مرحبا مرحبا مرحبا. مرحبا. رديت الامانة عند ان شاء الله المأمون. متعتم في التصوير وهالاشياء. اكيد كلهم قالوا خل الكاميرا عندك لا ترجعها. خلاص يلا. لا لا يلا رد، يلا يلا رد. لا لا لا. انا احس انك لا بدعت. شخص ويا لا مو بشخص، انا احس انك بدعت يا اخي. يقول لك والله. مهما الموتر يضحك. بس وين؟ الورسان للمندي. ورسان للمندي. والله ما ادري شو بنجرب الحين، بس بنجرب الاكل. انا جوعان. اول مرة تجربه؟ اول مرة اجربه. كل مرة امر هني اقول حق الشباب شو رايكم نجربه؟ يقولون لا لا بنروح المطعم المنافس. موتر البادي. موتر البادي هذا بس مو موتر البادي طلع فيه. مرحبا الساعة. اهلا. حريناك يا بادي. طلع فيه فاليه وانا ستعب عمري وهذا. بس البادي فكر، اول مرة يفكر. ها؟ اول مرة اكيد مو فكرت. اول مرة. انا متاكد. يا الرب قصة حزينة يا الرب، نظارتي ضاعت. يلا عاد. والله نظارتي ضاعت، ما اعرف انا دورت بس ما حصل. بس عقب حسيت ذاك اليوم برد ادور مرة ثانية. ثانية. دخلنا المطعم يا جماعة الخير. مبدئيا كأنك في الثمانينات. شكله مرتب. كأنك في الثمانينات. الشباب اختاروا هناك. هل كلهم group؟ ما شاء الله. هاي نصهم يا الربع. بعد شيء نص ثاني. يا مرحبا الساعة. تفاحي. يا الربع اليوم جايين ورسان للمندي. فاليوم ان شاء الله الشباب متجمعين، اول مرة في الطلعة متجمعين الحمد لله. والله واضح وايد جوعان. ما له الصبر عند العرب طاعة، عقب الصبر مضمونه. وصل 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 ابو عيد. رويني رويني رويني. اشوف يا ولد الثاني. بالعافية بالعافية يا الربع بالعافية. يا اخي انت والله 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 رايق، والله رايق. والحمد لله خلصنا اكل. شو الاكل وياك يا سالم؟ 6.5 7. 8. 6.5 من 10. 5. 8 من 10. والله تاريخ. 8.5. صراحة أعطيه 7.5 من 10. مطعم جميل زوين. وإذا شارك. صارين دبي مول الحين، نكمل الجدول. يوم جداول ما توقف إن شاء الله. الربع تشوفه تشوفه. يا أخي يا السواقة هني. يا أخي والله بالشعر. ها؟ شعره شعره بس. مرحب طويل العمر، مرحب مرحب مرحب. ولا يا جماعة الخير وصلنا دبي مول. صارين هذا أكبر مول في العالم. نعم أكبر مول في العالم. نعم، لأنه شو؟ اعمار اعمار يا دبي اعمار. دخلنا الحي الصيني يا جماعة الخير. ابو ميود عطنا ثقافات صينية. اي ثقافة، اي ثقافة عندك اياها بالصيني عطنا اياها. ما في ولا كلمة صينية؟ زقرالي هاي ها الصيني هذا موموسو. موموسو صحيح. ありがとうございます. ها ياباني. ياباني ياباني. ما شفتوا vlog اليابان؟ هني vlog اليابان. جماعة خير، اللي ما شاف vlog اليابان يشوفه. اول فلوجين. اول فلوجين، وان شاء الله بناء على اعجابكم. طبعا هذا الحي الصيني، حتى لو تلاحظ في موسيقى صينية. okay، اذا صورت هذا. إيه. صور وراك بعد. وين؟ اوب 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 اوب، شوف شوف يا الربع. عبالكم في الصين ولا اليابان؟ لا. لا والله في دبي. والله بدبي. شوف حتى هني الكل يبدع في التصوير. شوف هذا يصور، هذا يصور، الريال هناك يصور، الكل كل كل يصور. المهم يا جماعة الخير، في انحاء دبي مول. هذه اكبر نافورة في العالم. هذه؟ لا. اكبر نافورة للرجال. لا. القافزين. القافزين. انت سميتها على كيفك صح؟ اول شيء ترى هاي مش نافورة، هذا شلال. لا صح، تعال عطنا معلومات عن الاكواريوم. اكواريوم. بحر. ايوه. ماي. سماش. حلو. اكواريوم واسماك قال لك. والله قال، والله قال. المهم يا جماعة الخير، ما اعرف النازلين الشباب وين سارين؟ اظن سارين نشوف الاسماش. smash burger. شو فيك شو فيك؟ سمعتها اول مرة. سمعتها خلاص؟ طبعا احمد يانا نورتنا يا احمد، بس الحين شو الحين سعر ال coffee؟ والله ما اعرف وين سعر. وطبعا بيكون على حساب احمد، فعسبة شي حساب احمد البنك وين بتحصلونه؟ تحت. تحت. وحطه هني. حطه هني. حلو، ادعموه يا جماعة الخير عسبة يرد ثروته. واذا ما انت مشترك اشترك. اسكت اسكت اسكت. الله الله على المكان. احمد عطنا شو اسم المكان هذا؟ والله ما اعرف. طول عمرك. شو اسم المكان؟ هذا المكان إذا ما طلع. Fashion Avenue؟ لا صح. اسم المكان Fashion Avenue. إيه؟ هني كل الماركات العالمية موجودة، كم كوفيات العالمية مثل كاريبو وهم بكري. هم شو؟ بكري. ابشركم حصلنا الشباب التفاحي. طبعا يا الربع، ما شاء الله يعني دبي مول زحمة وكل الكوفيات waiting list. يعني اذا ابو شاب التفاحي، البادي شو؟ الموزي. المهم يا جماعة الخير تقهوينا خلصنا الحمد لله. الشباب جايين يتريون مبخوت، المايك اللي قبل ضاع ف نقول مبروك على المايك. نقول مبروك، مايك جديد وابيض. نغير شوي، نغير شوي. خلاص. طبعا اول مايك يا الربع ضاع في قطر. نعم. ثاني مايك ضاع في دبي مول. هذا الحين ان شاء الله، ان شاء الله يتم ويانا. ان شاء الله. ان شاء الله يتم ويانا. الثالثة ثابتة. الثالثة ثابتة ان شاء الله. بعد سبتي حساب احمد البنكي تحت، ادعموه يا جماعة الخير. يمكن يشتري لنا مايك. صح، لان هالمرة ما اخذها، ما اخذ. خذيناه على حساب شباب الخيمة. شباب الخيمة. نعم. ردينا يا الربع عن نقطة الدخول، طالعين من دبي مول وسايرين. وين؟ ترقبوا ترقبوا خلاص، ما اقدر اتكلم. وين؟ ما اقدر اتكلم. وين؟ ما اقدر أتكلم. وين؟ بنعرف الوجه. اللي يبغى يعرف يحول حساب احمد البنكي تحت. شوف التكنولوجيا يا اخي، والله هيبة، والله خيبه. ولا يا جماعة الخير ردينا الفندق. الحين الجدول القوي، وين الجدول؟ احمد ليش مرسم انت؟ سرقت الغتره وقام. منو؟ مبخوت. وين الجدول؟ الحين الجدول ولا اقول لكم دقيقة بقول لك. لا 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 دقيقة. شو لقينا؟ بس خلاص ما منه فايده. لان الحين الشباب بيبدلون، انا الصراحة ما ودي ابدل. صح. بروح بالكندوره. ممنوع حد يمسك المايك. بصير بالكندوره، الشباب بيبدلون. شو هذا؟ ابو خلي. Your car؟ Not mine. ولا يا جماعة الخير طلعنا خلاص من الغرفة. تعال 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 يا اخي، في واحد اباكم تشوفون طقمه. بوب يا ابو خلي. مرحبا مرحبا مرحبا. يلا حيا بالجميع. وانغدرت يا الربع، انغدرت. ما جبت style الجدول اللي نحن رايحين. فجبت شورت وهذا. اقول لك. بعدين غدرت ان كلهم كاشخين الا انا. لا لا والله. وكل مرة اجيب بدله. مستعد احلف انك انت اكشخ واحد. وكل مرة اجيب بدله ما يجدولون. شو ال wire؟ فشو جبت؟ شو ال wire؟ عشان يكمل ال style. style هذا يا الربع. خلاص سالم اطلع ويانا، تعال. سالم تعال تعال سالم. ال style. حركنا يا جماعة الخير، الضيق في القبور يا الربع. انت مرتاح؟ انا مرتاح. انت وايد مرتاح. وانا مرتاح. الحين يا اخي انت انا مرتاح. ليش؟ يا اخي والله العظيم ان احمد دب. مع احترامي لك. وقسما بالله. يا جماعة الخير وصلنا اكسترايك. ويش شوف يا اخي، شوف الطقم يا اخي، انا منبهر بطقم احمد. طبعا يا الربع بالصدفة حمدان طلع مطقم وياي نفس التيشيرت، ما يعني السمي ونفس التيشيرت. ودشينا يا جماعة الخير اكسترايك. الغالي بس ممكن من وقتك دقيقة. الغالي وقتك دقيقة بس دقيقة. الغالي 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 الغالي. طبعا يا رب تسالون ليش ما نصور فلوجات، لان هذا الانسان صعب تحصلونه، صعب، هو مشغول 24 ساعة. الغالي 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 يا ابو خلي لو سمحت عطنا وجه. هلا يا جماعة الخير، مشاركين اداد يا جماعة. منور. نور نورك. طبعا بنولعها داخل. بس انت لو ضدي يا ويلي. انا لا وياك. لو ضدي يا ويلي. وياك. ال editor؟ نعم. ال editor شخصيا؟ نعم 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 نعم. السلام عليكم. سلطان. مرحبا. يا مرحبا. اليوم انا بدمرها. والله اللي ضدي يا ويله، بس هذا اهم شيء وياي. 6 7. والله منور. وين الغيبة؟ ياب الغنايم والله. وين الغيبة؟ وين؟ ياب الغنايم. هذا غنايم ها؟ اكو جبته وياي زين. جبته؟ ودخلنا يا جماعة الخير. شوف ال team زينين. ابو خلي ضدي، والله ابو خلي ضدي. اسحب عليه. اذا هو نفس team ك يباك. هو يباك. في مشكلة في توزيع الاتيام، تيام بالحظ. ف نبى حمدان، نبى الثلاث حمادي ويا بعض، بس الحين ياسين نشوف حد يبدل. هاي اشكالنا ونحن مرتبين، تريونا داخل. تريو بعد ال game. والله بنهلك. بوب بوب بوب. والله انت ضدنا يا ويلك، وانت بعد ضدنا يا ويلك. وانت بعد بهينك. ال team ابو خلي، ال team ابو خلي. واذا ما انت مشترك ولا يا الربع دشينا. يا مرحبا. عارف ان الصوت شوي لك مو بواضح، ولكن نحاول نصور لكم من التليفون. الحمدي والله يا ويلهم، وين الحمادين؟ حمدي والله يا ويلهم. وين المعركة؟ بوب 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 بوب. والله يا الرب تشوف بطل. جرب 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 جرب. ما في قبضه. عشان ما حد لا تجيب تخشعها. والله يا رب بدأ. روح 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 روح. يا رب لازم اروح اذبح بيكم دقيقة. ولا شو هني ال fight؟ يا رب انا مت. هوب سهيل مات. وحش احمد. هناك شباب يركضون. والله يا الربع تعب. والله تعب يا الربع. مستحيل. ما في طاقة، حر، مكان وايد حر. والله حر يا الربع. وازعاج وكل شيء. نروح نسوي revive. واحد على الدري، واحد على الدري. واحد على الدري، ها. واحد على الدري، واحد على الدري. طبعا انا ال healer. يا حمدان. يا سلام يا حمدان. احلى احلى. ما اقدر اوقفك، يلا bye. فايزين. الحين فايزين. انا ال healer. حد مات شكله. يا الربع خلصنا. شو التعب؟ والله شوف. شو التعب؟ يا رب والله فزنا، والله فزنا. برافو. برافو. بقول شيء. الاول الثاني الثاني. منو الاول؟ هذا الاول. الثالث الثالث الثالث. منو الثالث؟ الحين كلكم انا الرابع، انا الرابع. بس انا ثاني على كل. انا الرابع. يا الربع شوفوا بعد. بعد ما خلصنا والله تعبنا. هناهم. بس ال team ال team ال team ال team. إيه، والله easy. هذا الاول. انا الثاني ها. انا الرابع، انا الرابع. انت الثالث، خلاص ثالث، يلا الثالث. والله ماشي مستوى والله. الرابع والله easy. مستوى مستوى. ابو خلي وين؟ ابو خلي وين؟ لا أقول الكثير ولكن الكلام يحكي ما أقوله. لعبوا الشباب واحنا لعبنا يا اخي والكل ادى، بس انا اشوف كان في غش شوية. في واحد منهم يا اخي والله اطلق عليه ما يموت. انا اتوقع. والله تعبت نفسيا. انا ما والله وخلي ما يبدل. انا والله ما غشيت. انت وهو تقول انا شكيت في يا اخي ثاني شيء صراحة team خوافين، ولا واحد فيهم يدرعم. درعم شوي. انا درعم كيف جبت واحد؟ اي درعم وانت فوق. والله غشاش هذا. كيف غشاش؟ حبيبي راسك صغير. والله شو اسوي؟ ترى ينقل، ترى ينقل. راسه صغير. لازم اجيبه head. انت مشترك؟ المهم يا جماعة الخير وصلنا لنهاية المقطع. رادين ابو ظبي. خلاص خلص vlog دبي. الشباب هنا. خلي نص ساعة. يعطيكم العافية. الله يعافيك. و vlog صراحة كان جميل، انا شفته الصراحة. شفته وصلت لين هني وكان جميل. يا الربع والله انه كانوا يغشون. والله ما كنا نغش بس حلفت. اي والله. ذمتك إي يوم والله. القيامة. انا ما غشيته ولا مرة. لا مو بغش يعني. ما غشيته ولا مرة، احلف. اقول لك الاول الثاني الثالث ما غشوا. صح. والرابع؟ بدون والله، لكن غش. والله ما غشيت. يا الربع، يا الربع، دقيقة. المفروض هذا الأحمر يكون قدام. فريقهم كامل حطه ورا. نفس الشيء. لا تحلف، انكشفتوا، حاطينه ورا. المهم المرة الجاية أنا ما بلعب وياهم خلاص. اللي بيلعب وياي يكتب لي في ال comment، بدور ربع. يا شباب ربع عيدان. انا بشرح لكم يا جماعة الخير، نحن سوينا خدعه ما غشينا، اللعب ما كان غش، فالدوائر هذه الحمراء هي اللي تذبح، والحرب خدعه، نحن لفينا عشان ما نموت، ما تجينا هد. المهم يا جماعة الخير، وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون ال like وال share وال subscribe وكل شيء. حساب احمد البنكي بتحصلونه تحت. يعني اشتركوا يا اخي، يعني تعبنا داخل وصرفنا وايد. وين انت مشترك؟ اشترك. السلام عليكم.